عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي في مطبخ حبيبة للأكلات والحلويات. وحشتوني وحشتوني وحشتوني، توحشوني من الفيديو للتاني والله. النهاردة بقى قلت أعمل أكلة سمك، قلت لازم أعملها معاكم تغيير. كل يوم بقى الواحد بيعمل محاشي، بيعمل مسبك، بيعمل طواجن، بيعمل رقاق. قلت لا نغير بقى شوية عشان خاطر الواحد زهق بقى من الاكل بقى التقليدي كل يوم والمسبكات والكلام ده. فقلنا بقى نعمل نغير ازاي. قلنا نغير نعمل سمك. اي نعم هيعطش بس هيبقى لذيذ وهيبقى طعمه حاجه جديده وحاجه جميله، تغيير. لان هو اصل السمك هتاكليه مره واحده بس في شهر رمضان، لان ما ينفعش تاكلي سمك مرتين لان هو معروف ان هو بيعطش. بس بتستمتعي بحاجه جميله، بحاجه طعمها حلو، وتغيير عن الاكل العادي بقى اللي معروف بقى كله بقى في رمضان. لا اما لحوم، لا اما فراخ، لا اما بانيه، لا اما بفتيك، لا اما جلاش، لا اما يعني محاشي، مسبك، طواجن، رقاق، يعني معروف كل ده. انما احنا طبعا سايبين السمك على جنب، لا فاحنا ناكل بقى سمك بقى، مش هنسيبه على جنب المره دي. نعمل بقى احلى طاجن سمك ونعمل احلى سمك مقلي. تمام. بس طبعا اوعوا قبل اي حاجه تنسوني في اللايك والشير والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. لو عجبتكم الاكلات البسيطه اللي انا بقدمها، نبدا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اقول لكم على الاكله اللي انا عاملها النهارده اهو، السمك. اقول لكم مكوناتها واقول لكم انا عاملها ازاي. بس طبعا قبل اي حاجه كل سنه وانتم طيبين يا اعز اخوات ومتابعين في الدنيا كلها، ورمضان كريم علينا وعليكم يا رب. بس انا جبت هنا السمك ده، بص السمكيه ما شاء الله عليه. جبت سمك بولتي، بصي قشطه، قلبه قشطه. بص عامل ازاي اهو، الحته دي مش شايفين؟ نضفته كويس. بص انت طبعا السمك تجيبيه اللي هو بيبقى راسه حمرا. ازاي تعرفي السمك اذا كان حلو ولا لا؟ بص شايفه، تجيبي اللي هي شايفه الخياشيم بتاعته، شايفه الخياشيم بتاعته حمرا. بصوا وراسه حمرا. بصوا وعينه يعني بص تلاقي عينه مفتحه قوي كده مبرقه، شايفه؟ وبص لحمه ابيض قشطه. واهم حاجه الخياشيم بتبقى حمرا. بصوا شايفه دي لازم تبقى تبقى حمرا كده، وعينه تبقى بتلمع. اللي شايفين عينه؟ السمك اللي بيبقى عينه بتلمع كده والخياشيم حمرا ده بيبقى صابح. ده تجيبيه وتاكليه وانت مطمنه. غير السمك التاني اللي بيبقى اللي بتبقى راسه مسمره ولحمه طري، لا ده تخافي منه، تقلقي منه ما تجيبوش. انما اللي تلاقيه لحمه جامد كده من هنا حتى تدوسي كده. بصي وفي كمان بصي حاجه اعرفها لك قوي، لما تدوسي على السمكه من هنا، في سمك بتدوسي عليه هنا من بطنه بيروح نازل غطسانه كده لحمتها تحت. لا لما تدوسي عليها كده تلاقي لحمها جامد. هي دي السمكه الصبحه الحلوه، مش اللي تدوسي عليها تروح غارزه نازله كده بطنها لجوه. لا يبقى السمك ده بايت ومش حلو، ويبقى طري ما يبقاش صابح. فدولت اهم حاجه في السمك الصابح، انك تعرفي تجيبيه عينه تكون بتلمع كده فيها لمعه، والخياشيم بتاعته تكون حمراء، وتدوسي كده على بطنه. بصي ما تنزلش جامده، بصوا جامده. ده كده السمك الصابح اللي تجيبيه وتاكليه وانت مطمنه. ده كده خلاص السمك انا جبته ونضفته وغسلته طبعا بالدقيق، وبعد كده حطيت عليه خل وليمون وملح ودعكتهم شويه وسبتهم حوالي ساعه في الخل والليمون والملح. بعد ما سبته بدات بقى حضرت الخلطه. اوريكم الخلطه. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا هنا حضرت هنا بشرت جزر، وقطعت فلفل، وقطعت طماطم وليمون، وعصرت عليهم ليمون، وهحط دلوقتي ليمون تاني. وهنا حطيت دوبك حاجات بسيطه فلفل حامي، يعني هو قرن فلفل حامي والباقي رومي. تمام. وهنا جبت قطعت بصلايه، وهنا قشرت بقى هنا وفصصت فرمت توم، قشرته وفصصته اهو. ده حوالي راس توم. وهنا بقى بصوا بقى الجمال، دي هريسه انا عاملاها. بصوا جمالها، هحط منها كمان. بس دلوقتي هوريكم دلوقتي انا الطاجن اللي انا هعمله الاول، وبعد كده هتبل معاكم السمك اللي انا هعمله. هنا انا قطعت قلت لكم الطماطم والفلفل والجزر. بصوا التوم بقى انا هعمل دلوقتي.
نشيل من هنا التوم. هوريكم دلوقتي اللي انا هعمله. هعمل الخلطتين مع بعض. هنشيل توم من هنا، تمام كده، نحطه ايه على الخلطه دي. حلو كده. والتوم دوت اللي هنحشي بيه السمك هنحط عليه معلقه الهريسه، تمام، وشويه جزر. شويه جزر من هنا اهو، اهو، وشويه فلفل، عشان هتبقى دي خلطه ودي خلطه تانية خالص كده. نحط بقى عليها الليمون. انا دي حطيت عليها ليمون، التانية دي بقى نحط عليها ليمون كده. ميه الليمون باينه اهو. كده خلاص اهو. دي عملت الخلطه دي كده. دي الخلطه اللي هحشي بيها السمك، غير الخلطه التانية اللي انا هعملها في حشو السمك من جوه. يبقى ايه؟ الخل، نرش عليها شويه خل كده. ودي هنا نرش عليها هنا برضو خل اهو، تمام. نحط عليها شويه توم. بصوا والله انا عايزه يعني انتوا لو معايا شمموكوا الريحه بتاعتها، الريحه رهيبه. نحط شويه ملح هنا اهو، دي نحط عليها ملح. نحط شويه كمون اهو. طبعا هو روح السمك الليمون والكمون والثوم والخل، الاربعه دول تروح اي سمك. خلي ده هنا كده. نجيب السمك بقى نيجي كده، دي نخليها هنا ايه، نعملها دي الطاجن ده، نقليه نقليه، نحطه كده، تمام. حطي عليه من بره كده. ده بص شكله، بص والله شكله يفتح النفس من قبل ما يتعمل اهو. بص اقول لكم الحاجه اللي انا بعملها معاكم دي سبحان الله بتبقى مميزه كده. خلي دي نجيبها دي على جنب، ماشي. نحط لنا الخلطه كده اهو، ندهنها من بره، من هنا، من هنا اهو كده اهو. حطينا الخلطه كده، تمام. التانية انا عايزه اعمل معاكم الطاجن اللي انا هحطها في الفرن، ودي نحطها كده اهو. نحط عليها من فوق كده خلطه كده بتديها ايه، متقطع. نجيب ايه السمكيه التانية. نجيب الورق الفويل هنا بقى، نحط هنا الايه، البصل بقى كده عادي كده. احط كام واحده بس كده عشان هنحطه بس ايه، نفرشه في الارضيه من تحت اهو. خلي الخلطه دي كده. بصوا شكل السمك بس زي ما شكله كده، ما شكلش شايفين شكله، شكله يفتح النفس. نجيب السمكايه اللي احنا ما عملناش فيها حاجه لسه، ده ايه، ورق الفويل نجيب بقى ورق الفويل كده، نجيب السمكايه نحطها كده، نحط جواها
بسيطه من الخلطه كده عشان خاطر لسه هنحشيها. تمام يا دوبك بس كده. ونجيب بقى الخلطه اللي احنا عملناها هنا اهو، شايفين؟ دي نقلبها كويس كده. بص شايفين شكلها؟ نهار ابيض، رهيبه رهيبه. انا بجد عايزه اوصل لكم الريحه كمان عامله ازاي. نحشيها كده من جوه اهو، اهو حشيناها كده. تمام، شايفين شكلها؟ بصوا المنظر. وانا محيقاها كويس جدا. هنحط بقى هنا ايه؟ البصل. نخشها كده بالبصل شويه كده فوق عليها، خلي دولت كده. ونحط عليها، استخدم بقى بايدي بقى كده شويه كده من الخلطه. تمام تحت اهو. نيجي بقى فوق كده نروح حاطين البصل برضو كده هي، ونحط الخلطه دي. بصوا كده نجرقها بيها كده، شايفين جمالها؟ ونلفها بقى وندخلها الفرن، وصدقوني هتطلع احلى سمك مشوي في الفرن. يبقى السمكه مشويه هنلفها بقى في الورق فويل وادخلها الفرن. وده كمان دوت هعمله. بصوا جماله، والله شكله يفتح النفس. هو مش ناقص بس غير ان انتوا تتفضلوا معانا. يا رب بس تكون الطريقه اللي انا عملتها النهارده عجبتكم، وتفضلوا معانا وبألف هنا. وكل سنه وانتم طيبين يا اعز اخوات ومتابعين في الدنيا كلها. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.